Des fois نقعد قاعدة نولي نعيط. ايه ما حملتش، كنت في اسره وليت تيناشة وحدي، وليت غير وحدي عايشه. كانوا يتفكروني انا، ولدي عاش معايا صغير عامو راح، ما قالت مرته ما نعيش مع النغمة، رحت وحدها. الكبير من نهار الاول راح، قالت ما نقعدش مع يماك. 3 سنين الكبير ولدي كاع ما شفتوش، هنا يجي بالسيف ولا يجيني نعيط ونعاود باش يجيني. Des fois نقعد بلا خبز، des fois نقعد بلا قضيان، des fois. يا الله يا الله. وتصير مريض، منهم la solitude، منهم الغبينه، منهم الصحة، من كلش. مدام برويس، يقول لك، اكيد تسمعيني؟ نعم. اكيد تسمعي فيها؟ اني نسمع difficilement بصح نسمع. يقول لك هو الانسان كي يكبر généralement يحوس على الهنا، يحوس يرتاح. Bien sûr، هذه حاجة ظاهره، ربي يقول هكذا. انسان يتعب في صغره ما يحسش، كي يكبر يولي يحس، يولي sensible، يولي délicat، يولي حساس، اي حاجة تاع والو تاثر فيه. Surtout الانسان كي يعيش وحده، حاشاك غير الحيوان اللي يعيش وحده. هذه هي. صح الحاجة، واش تقولي للناس اللي راهم بحالك، اللي عندهم والديهم ومخلينهم هكاك وحدهم، عايشين بين اربع حيوط وحدهم؟ ماشي مليح، يدو غير دعاوي الشر. نهضر انا كلش، يدو غير دعاوي، parce que الصغر ما يدومش. اليوم، البارح كانت عندي 20 سنه، ضر 40 سنه، 70 سنه، دنيا فايته. يبقاو كيما يديروا والديهم، يكبروا، يتزوجوا، يديروا ديار ويديروا ولاد، يخلفوا لهم واش داروا في والديهم. انت شحال في عمرك الحاجة؟ انا راني دخلت في ال 75، راني في ال 75. 75 سنه، الله نعم. نعم، بارك فيك. حسي شغل جاز العمر عليك منامه؟ كنت عايشه مهنيه، كنت نمشي بالشوفور، كان راجل، حاجة ما تخصنيش. نشتاق نمشي على رجليا، حاشاكم. نشتاق نقول له روح الحمام غير هنا deux pas، روح à pied، يقول لي لا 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 لا، نديك بالشوفور ويجيبك بالشوفور. إيه هو سمح فيا من 79، 14 جوان 1979 سمح فيا، سمح فيا. احسب 40 سنه، فايت 40 ans من اللي تسمح فيا. وانا اللي تمحنت معاه، سفرت معاه، شفت الحمي مليحة والدنيا، درت كاع les ولاية معاه. À la fin ما كتب لي والو، ما عطاني والو، خلاني قفة بلا يدين. ولادهم ما كانش يعاوني كاع فيهم، قريتهم في الجامعه، درت المستحيل تاعي، درت كلش، وزادوا داروا لي كيما باباهم. يعني حسبي الله ونعم الوكيل. كل واحد تجي دارت وليدي، ربي يعني صابره ربي، بصح راني كلاطيت، راني في عامين ما نمشي نشوف. ما غاضهم الحال، ما يقولوا يما ندوها، ما يقولوا والو والو والو. الحاجة انت راهو باين عليك بلي انت حنينه على ولادك. انا ماهوش حنان، تزوجوا ما عقلونيش. بناتي كانوا حنان حنان، دروك والو. البارح تعيط لي بنتي، واش قالت لي؟ قالت لي كنت تعاولي يجي روحي راس العام نديرو وحدي، مولود وحدي، كلش وحدي، كلش قاعدة كليتينا، ما ولدتش كامل. درت la bataille، الحرب تاع الجزائر، درت اكثر من الحرب، حاربت معاهم، قريتهم، كسيتهم. كان باباهم يشدهم عليا، نروح نحكم التخان، نروح نديرهم الكتوبه، نديرهم نقريهم، نديرهم les cours، نكسيهم، نهبط نطلع على بناتي ولادي. À la fin سمحوا فيا. يا الله. كان سمحوا، كان سمحت فيهم، بلا كون تفكروني كي تهليت فيهم، سمحوا فيا انا.